أؤكد لكم حرصنا الشديد على توفير ما يلزم المواطن والمقيم في هذه الأرض طيبة من دواء وغذاء واحتياجات معيشية. هذه السلال الغذائية تكفي أسرة لمدة شهر، عددهم أكثر من 7 أشخاص. تعالوا بالله لو سمحت الدكتور، عطنا بس نشوف، عطنا شيء مفتوح نشوف وش اللي داخل، نزل لتحت، خلينا نشوف ايش داخل هالشيء. فيه ما شاء الله تبارك الله. طبعا هذا من نفس المؤن اللي هم يستخدمونه هنا في باكستان، اللي يحبونه ماكلهم. هذا وش هو الحين؟ فاصوليا ما شاء الله تبارك الله. هنا في رز ما شاء الله تبارك الله. هنا في سكر ما شاء الله تبارك الله. هنا في وش في هنا بعد؟ هذا شاهي، هذا شاهي اللي يفضلونه شاهي مفضل. هنا هذا وش هذا؟ زيت طبخ. والكرتون الثاني نفسه. في دقيق وبعد 20 كيلو دقيق. ما شاء الله تبارك الله. والله جهود تشكر يعني، وتذكر وتشكر، يعطيكم العافية والله. يلا بسم الله. شايفين؟ أي شكر سوف فيه ما بذلتم من عطاء، أي بذل ترسمون في دروب العظماء، أي حب تنثرون تشرقون كالسماء، أي روح ترخصون كل غال في سخاء، أي شكر سوف يوفي ما بذلتم من عطاء. بالتزامنا معا سنصل إلى بر الأمان. للعيون الساهرات شكرا، للأكف الطاهرات شكرا، للسطور الراصدات شكرا، للخطوب المعجزات شكرا. للعيون الساهرات شكرا، للأكف الطاهرات شكرا، للصقور الراصدات شكرا، للخطوب المعجزات شكرا. أي بذل ترسمون، أي حب تنثرون، أي روح ترخصون شكرا. بلغ عدد مشاريع الأمن الغذائي والزراعي 653 مشروع، وصلت للكثير من الأقاليم حول باكستان، واستفاد منها الملايين من أشقائنا الباكستانيين. وبلغت إجمالي تكلفة المشاريع حتى الآن أكثر من $1.8 مليار.